السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم حبايبي متابعين قناتي قناة نانا هوم. يا رب تكونوا بخير داخل وخارج مصر، بحبكم كتير في الله. النهاردة هنعمل مع بعض هنعمل فطيرة السميد. فطار وعشاء وحلو وحادق، بتتاكل حلوة وبتتاكل حادقة حسب الحاجة اللي هتضيفها لها. شايفين ما شاء الله ما شاء الله جميلة ازاي وطرية ازاي والسوا بتاعها جميل ازاي وخفيفة خفيفة خالص، ومكوناتها موجودة في كل بيت بإذن الله. وهنحط عليها المربى هتبقى حلوة، وهنضيف لها الجبنة الكريمي، اي نوع جبنة عندك برضو هتبقى حادقة، وتاكليها في الفطار وتاكليها في العشاء. ما شاء الله ما شاء الله طعمها جميلة، وهي حلوة بالمربى وطعمها جميلة بالجبنة برضو. اهي الفطيرة بتاعتنا الجميلة اهي. نقول بسم الله الرحمن الرحيم ونصلي على رسول الله عليه أفضل الصلاة والسلام، ونشوف معانا معانا كوبايتين دقيق أبيض، ومعانا كوباية سميد بسبوسة، ومعانا رشة قرفة ورشة ملح، ومعانا مكعب زبدة هندهن بيه الصينية، ومعانا ربع كوباية زيت ونص كوباية لبن، ومعلقة خميرة صغيرة مليانة، ومعلقة بيكنج باودر صغيرة مليانة. تمام، اهي الخميرة حطينا الدقيق ونخلناه، وبعد كده الخميرة ومعلقة ونص سكر حبيبات، وحطينا سميد البسبوسة. تمام كده، ومعلقة البيكنج باودر صغيرة، معلقة خل صغيرة، ضفنا رشة الملح والقرفة، وهنحط بيضة واحد بيض، ومعاها ظرف فانيليا. تمام كده، وهنضيف نص كوباية اللبن الفاتر، ومعانا شوية كوباية مية، يعني ربع كوباية مية لو احتاجت العجينة، لو الدقيق يحتاج، محتاجش خلاص. وربع كوباية الزيت مش هناخدها كلها، هنلم بس بيها العجينة. تمام كده، خفيفة خفيفة وهشة وجميلة جدا، وهنعجنها كده نلمها، وهنخبطها خبطتين ونسيبها، وهنضيف لها الزيت، وهنغطيها ونسيبها تخمر شوية. تمام، نص ساعة كده، وهنغطيها كمان بفوطة، وهنسيبها بقى شوية. هنجيب مكعب الزبدة وهندهن بيه الصينية. على فكرة بتفرق كتير الدهنة بتاعة الصينية، لما بندهنها زبدة كده بتطلع السوا مظبوط وجميل جدا. تمام كده، خلاص بقى العجينة بتاعتنا هي خمرت اهي شوية. ما شاء الله عجينة لينة وهشة وروعة وروعة. بص بتتفرد على طول ازاي، عجينة ناعمة ما شاء الله ما شاء الله، على طول اتفردت في الصينية. وهنساوي الجناب كده، وهنخرمها بالشوكة شوية عشان نفرغ منها الهواء شوية. تمام كده، وهنضيف صفار البيضة مع اللبن مع نقطة خل، وهندهن بيه الوش عشان يدينا الوش الجراتال الحلو. وهنرش السمسم، عايزة ترش حبة البركة كمان اوكي، بس انا فضلت السمسم بس. تمام، وهنغطيها برضو تاني قبل ما ندخلها الفرن. هنغطيها بالكيس النايلون، وهنغطيها بمفرش النايلون يعني، وهنغطيها بالفوطة، ونروح بقى نفتح الفرن على درجة حرارة يعني 200، من 180 ل 200، وهنحطها في النص. هي خمرت شوية اهي، وهندخلها الفرن دلوقتي. وطلعت لنا اهي ما شاء الله ما شاء الله. اول ما نطلعها من الفرن نبخها ببخاخة المية كده عشان تحتفظ بالطراوة بتاعتها، وهنغطيها بالفوطة شوية بس، يعني 5 دقايق 10 دقايق بالكتير قوي. هنشيل الفوطة دلوقتي اهي ما شاء الله ما شاء الله معانا اهي
فطيرة جميلة نفطر بيها ونتعشى بيها ونتهنى بيها بإذن الله. اهي ما شاء الله، ولا لزقت ولا اي حاجة، الصينية فلة شمعة منورة. ما شاء الله. والسوا بتاعها جميل جدا من تحت ومن فوق، ما شاء الله لا قوة الا بالله. وهنقطعها كده ومن جوه بصوا جميلة وطرية ازاي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، إلى اللقاء في فيديو جديد سهل وسريع ومفيد. وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب.